Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatü. Yılmaz Kaya Vakfı olarak doaftı Uganda'dayız. Burası Namatumba şehri. Burada biraz önce bir kuyu açılışımızı gerçekleştirdik. Yılmaz Kaya Vakfı olarak da Afrika insani çalışmaları neticesinde <laughs> devam ediyor çalışmalarımız. Bugün de buradaki fakirlere elbise dağıtıyoruz. Allah razı olsun. İmam dua. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا زدنا علما نافعا ربنا زدنا علما نافعا ربنا زدنا علما نافعا اللهم جازي خيرا ان فعل خيرا آمين اللهم جازي خيرا ان فعل خيرا آمين اللهم جازي خيرا ان فعل خيرا آمين آمين اللهم هون علينا عند سكرات الموت اللهم هون علينا عند سكرات الموت اللهم هون علينا عند سكرات الموت اللهم إنا نسألك خيرا أن تجازيها أهل هذه الأسرة اللهم إنا نسألك أن تجازي أهل هذه الأسرة اللهم إنا نسألك أن تجازي أهل هذه الأسرة بما عملوا في في بلدنا هذه اللهم إنا نسألك أن تجازيهم خيرا في الدنيا والآخرة اللهم ادخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار اللهم ادخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار اللهم أنقذ أهلهم عن النار اللهم أنقذ